الكوست كود والجروب كود عباره عن ايه؟ وانا شغال كاستيميتور ما يهمنيش قوي ان التفاصيل الصغيره بتاعه الراجل اللي في الموقع، بتاع الراجل بتاع المشتريات. يهمني حاجه اسمها ماتيريال بكام، عماله بكام، معدات بكام، عشان في الاخر خالص ابقى عارف الايه البيت اللي انا هقدمه بكام. انما بالنسبه للراجل اللي قاعد في الموقع بتفرق بقى معاه. يقول لك مثلا ايه، انا عايز يا جماعه هستعمل عايز وقود بقد ايه، كويس، عايز خشب بقد ايه، عايز حديد بقد ايه. انت مش مقسم التقسيمه دي مش متقسمه عندك، انت قايل ماتيريال دي فيها خشب وحديد وديزل والكلام ده كله، فهو عايز تقسيمه ثانيه بريبورتات ثانيه عشان يعرف الكميات. وعنده هو اصلا اكواد ثانيه غير الاكواد اللي انت شغال بيها. يعني مثلا ايه، عنده حاجه مثلا بتاعت الخرسانه الجاهزه رقمها مثلا 350 وانت عندك 416، فانت شغال باكواد غير الاكواد اللي هو شغال بيها. فازاي ايه تعمل ريبورتات بناء على الاكواد بتاعته، وتجمع الماتيريال والكميات بتاعتها بناء على الاكواد بتاعته. ده اسمه الكوست كود. في حاجه تانية اسمها الجروب كود. الجروب كود ده بقى بالنسبه بتديه لمين؟ بتديها للمقاولين اللي هيورد لك الحاجه. يعني مثلا ايه، مثلا واحد هيورد لك بلاط وسيراميك، واحد تاني هيورد لك مثلا الكابلات كلها، كويس. فانت عايز تقول الراجل ده هيورد لي بقد ايه عشان ما اوجعش دماغي مع كل الناس. واحد هيورد لي بحاجات ب 2000 جنيه، واحد هيورد لي 10 حاجات كلهم ب 2000 جنيه، واحد هيورد لي صنفين اتنين ب 2 مليون جنيه. لا، ده اللي ركز معاه بقى. اقول له انت واخد مني حاجات ب 2 مليون جنيه، اعمل لي ديسكاونت. فانا هنا مش الدنيا مش واضحه عندي. لكن انا لو جيت وقلت مثلا ورحت مقسمها بالنسبه للمقاولين الموردين، قلت المورد ده هيورد الحاجات دي، والمورد ده هيورد الحاجات دي، وهكذا، كويس كده. اطلع ريبورتات اديها لبتاع المشتريات، اقول له خلي بالك الراجل ده هيورد حاجات بقيمتها كذا، تبان الدنيا. انما الدنيا لما متفرده كده مش باينه. تعالى نشتغلها عملي بايدينا و هنحسها. يعني لما هندخلها بايدينا هنحسها. الاول حاجه بنخش على الكوست كود ده، نعرفه الكوست كود والجروب كود. هنخش على اي تعريفات عندنا بنجيبها منين؟ من البلو هامر. ندوس على البلو هامر وهتلاقي في عندك، لا مش التاسك كود، الكوست كود. هتلاقي في عندك كوست كود. الكوست كود هندخله اهو قدامك على الشاشه، هكبره لك على قد ما اقدر. الكوست كود، دخلي الكوست كود ده. هو الراجل عنده 250، احنا الليبر عنده حاجه اسمها 250، البلانت مثلا 360، عنده حاجه اسمها فيول. انا ما عنديش حاجه اسمها فيول، انا الديزل اللي عندي مدخله طبعا الماتيريال، فليه تقسيمه ثانيه. وعايز كمان الريدي ميكس كونكريت، وعايز كمان الميتال وورك سب كونتراكتور، عايز الاسعار دي، هو عايز الحاجات دي. ده الكوست كود اللي الراجل قال لي عايزك تقسم لي البيل بتاعتك، الريسورسز بتاعتك تقسمها لي بالشكل ده. كلنا خلاص دخلناه. طيب عندي كمان حاجه تحتيها، هتلاقي عندك حاجه اسمها الجروب كودز. قلنا الجروب كودز دي بتاعت المقاولين. انا مش حاطط غير مقاول واحد بس اللي هو بتاع الايه، بتاع الخرسانه، مسميه اي بي سي. مقاول اسمه اي بي سي، الكود بتاعه اسمه اي بي سي، شركه اي بي سي للكونكريت. كويس. يبقى دي الخطوه الاولانيه، ان انا بجيب الكوست كود والجروب كود من الراجل بتاع المشتريات، احطها عندي في البرنامج. ادي الخطوه الاولانيه، كويس كده. الخطوه الثانيه ان انا بروح اعمل لهم الوكيشن الريسورسز بقى. انا كنت مدي الريسورسز ده 200 وده بمزاجي بقى، لا، اروح احط كوست كود وجروب كود لكل ريسورس تاني. بجيبه ازاي؟ اخش على الدوكيومنت مانجر بتاعتي، كويس كده، واخش على التاب بتاع الريسورسز. المفروض انا عايز ريسورس جروب اند كوست كود الوكيشن. موجوده عندك 1/7 موجوده؟ اوكي، لو مش موجوده هنجيبها من نيو دوكيومنت. طيب نفتح كلنا الريسورس جروب اند كوست الوكيشن ده كده. طيب انا بقى وانا بدخل الاكواد، بدخلها لمين؟ للسمبل ولا الكومبلكس ريسورس؟ للسمبل.
فانا ممكن يبقى عندي طبعا الدنيا هنا عندي بسيطه، الكومبلكس كلهم 3 هم كومبلكس اللي موجودين عندي مفيش مشكله. انما وانت شغال ممكن ايه، ممكن تبقى الدنيا مكعبله زياده شويه، فانت عايز تداري الكومبلكس لغايه اما تخلص شغلك كويس. لو انت جيت هنا من فيو وهتلاقي في عندك حاجه اسمها فلتر كويس، وبعد كده هتقول له ايه، فلتر ريسورس ذات از سيمبلز كويس كده، تعمل كده كويس، يعني باين لي الحاجات بس اللي ايه السنابل بتاعتي كويس. هيجي مداري لك كل الكومبلكس وهيطلع لك الشاشه دي فوق، واخد بالك منها؟ وهتلاقي في عندك حاجه اسمها اباندن لما ادوس عليها خلاص الفلتر ايه يروح. اباندن يعني اهجر كويس، اباندن يعني ايه، يعني عشان وانا شغال ما لخبطش، ما اديش ريسورس كود لحاجه كومبلكس، يبقى انا كده بقى ايه بعك، يبقى الحاجه بدخلها مرتين، لان الكومبلكس عباره عن ايه، عباره عن معادله للسيمبل كويس كده. طب ادخل الريسورسات اللي عندي فين؟ لو فاكرها اكتبها، لو مش فاكرها واكيد انا مش فاكرها هقف قدام كل واحد واعمل دبل كليك على الكود، هيديك الليست اختارها. يعني مثلا ده ايه، ده ليبر، يبقى هختار الليبر. مثلا التشارج هاند ده ايه، ليبر، هختار الليبر. الكاتربيلر اكسكافيتور ده ايه، ده بلانت، يبقى هختار ال 360 وهكذا. الديزل ده مثلا ده فيول، هاخد ال 401. الخرسانه دي مثلا هقول انها ايه، ريدي ميكس كونكريت كويس، ودي برضو ريدي ميكس كونكريت. طيب ممكن نحط الكونكريت بايب ده، طبعا ما عملناش فهنسيبها، ما عندناش حد، الراجل ما ادهنيش كويس. الميتال وركس مثلا هختارها كويس. وكمان هلاقي عندي في الجنب ايه، الكوست كود، الجروب كود. في الجروب كود كان عندي بس ان الريدي ميكس ده شركه اي بي سي هي اللي بتاخدها، فانا هاجي مثلا عند ده اقول ان المقاول ده واخد ده وكمان واخد الايه الريسورس ده هيورده، فشركه اي بي سي هتورد لي الايه الاثنين دول كويس. بقول الكوست كود بتاع الراجل بتاع المشتريات ايه، وبقول له المقاولين اللي هي ايه، اللي هيوردوا الحاجات دي هنا كده، وعشان في الاخر خالص اطلع ريبورتات اقول شركه اي بي سي دي هتورد بكام وهتورد ايه، وكل واحد من دول كل واحد من دول اطلع له ريبورت، يقول لي مثلا اديني ريبورت بالفيول بس، اديني ريبورت بالعماله بس، وهكذا. ثواني بقى. وطبعا عندي فاكتور ان انا لو عايز الحاجه ديت عايزه تخش بنسبه، يعني مثلا دي هتخش بنسبه كذا في المية من اللي موجود ممكن احطها. طيب في حاجه عايز اقولها لك، طبعا انا قلت لك موضوع الاكسل ده مهم جدا، لان اي ريبورت من الريبورتات اللي احنا بنطبعه هتلاقي وانت بتطبع هتلاقي فيه اوبشن ان هو يطبعه، ان هو يوديه لك على الاكسل. طيب نبتدي نخش على الريبورتات بقى. طيب نخش بقى على البرينتر بتاعنا ده كده، وهنقعد نشتغل بقى شويه في الايه، في الريبورتات كده نتفرج عليها. تعالى كده هنخش على الريسورس اناليسيس بتاعه الريبورتس بتاعه الريسورسز. هتلاقي في عندك في حاجه اسمها ريسورس اناليسيس، هتلاقي في حاجه اسمها ريسورس اناليسيس ريبورتس. هتلاقي اول واحد عندك البيل ريسورس اناليسيس، احنا مش عايزين نلعب فيه ونسيبه زي ما هو ونعمل كاستمايزيشن لحاجه ثانيه. نعمل ايه، اقف عليه باليمين وقول له دوبليكيت ريبورت. يا سلام كويس. وبعدين نقف عليه باليمين ونقول له ايه، رينيم ريبورت، ويسميه عشان يبقى احنا كده ايه، بيل ريسورس اناليسيس with جروب كود summary with جروب كود summary. حلو كده اهو، يعني تحليل الايه الريسورسز، بس هنشتغل المره دي على الايه، على الجروب كود اللي هي بتاعت المقاولين. عايزين نشوف، ما عندناش غير اي بي سي، ولو عندنا حاجه ثانيه هتبان.
عشان نتاكد ان هو بنفس الكاستمايزيشن اللي احنا عايزه، ندوس على كاستمايز ريبورت. انا اهم حاجه عندي في السمري، انا عايزه ايه؟ السمري بتاعي يبقى بالجروب كود. هو اوريدي بالجروب كود زي انا عندي يا اما بالجروب كود يا اما بالايه؟ بالكوست كود. هو الديفولت بتاعنا بالجروب كود، فهنسيبها زي ما هي وندوس اوكي. وبعد كده نقول ايه هتشتغل بايه؟ هنقول له بالبيل كوانتيتي اوكي. وبعد كده ندوس على ايه؟ على بريفيو علشان نشوف الايه؟ الريبورت ده. كويس؟ بيديك 3 صفحات، الريبورت ده عباره عن 3 صفحات. في الصفحه الاولانيه بيديك الكومبلكس ريسورس بتاعتك شغاله ازاي. يعني عندك الهاند اكسكافيشن تيب ده ب 162 جنيه في اليوم. كويس كده؟ وبعد كده انت مستعمل منهم 150 يوم في الايه؟ في الشغل بتاعك ب 24000 جنيه و300 وهكذا. يعني بيديك تحليل للكومبلكس ريسورس. وبعد كده لو دوست على النافيجيشن بوتون اللي تحت ده كده عشان تخش على صفحه 2، صفحه 2 هيديك السمبل ريسورس بالتفصيل بقى. يعني الاول بيديك الكومبلكس ريسورس تحليلها ايه، الثاني الايه؟ السمبل ريسورس تحليلاتها ايه. كويس؟ ماشي. التحليل الثالث الصفحه الثالثه بقى بيديك السمري بتاعك بتاع الجروب كود بتاعك. يعني الكود بتاعك الاي بي سي ده هيقول لك ان اي بي سي كونكريت سبلايرز ده هيورد لك 180465 جنيه. كويس؟ ده ريبورت بسيط خالص ان هو بيجمع لك الايه؟ بيحللك الريسورس بتاعتك مره بالكومبلكس، مره بالسمبل، مره بالايه؟ بالجروب كود، عشان تبقى عارف كل مقاول هيشتغل بكام. فانت عندك اي بي سي ده شغال ب 180 ايه؟ ب 180,000 جنيه. وطبعا عندك انديفايند جروب كود اصلا الباقي، يعني في عندك في ريسورسز ب 145,000 جنيه مش عارفها. وفي مجموعه سبليت ريتس مش عارف يعمل لها اي حاجه ب 3000 جنيه. معموله سبليت ريت. طيب اقف على اللي انت عملته ده باليمين وقول له دوبليكيت ريبورت. وبعد كده قول له رينيم. كويس؟ وبعد كده بدل بالجروب كود خليه كوست كود سمري. كويس؟ انا بمشي ايدك على الريبورتات عشان تبقى انت عارف فيها ايه. كويس؟ وبعد كده خش على كاستمايز ريبورت، وبقى في الحاله دي اختار كوست كود بقى المره دي. كويس؟ وبرده البيل كوانتيتي، واعمل بريفيو للايه؟ للشغلانه بتاعتك. اهي هتلاقي هو نفس الريبورت بتاع المره اللي فاتت. الصفحه الاولانيه هي برضه الكومبلكس ريسورس بتاعتك شغاله ازاي. الثاني السمبل ريسورس بتاعتك اليوتيلايزيشن بتاعها ازاي وقد ايه. والثالث هيجيب لك الكوست كود بتاعتك بقى اللي ممكن تبعتها لمين؟ للكابتن ايه؟ مدير المشتريات. تقول له مثلا ان احنا عندنا ليبر بقد كده، وعندي ريدي ميكس مثلا عندي ب 41000، عندي مثلا 14000 جنيه عمال، 108 ريدي ميكس، و90000 جنيه ميتال وركس. وطبعا في 3000 جنيه اللي هو مش عارف لهم حاجه من الباقي دول هيطلعوا لك فول الريبورت ويقول لك انا ما اعرفكش. كويس؟ وهكذا. ده الريبورت ده بالنسبه للفلوس. تعال نبص نشوف ريبورتات ثانيه. كويس؟ طيب نخش على برضه في الريسورس اناليسيس. تعال نعمل مثلا ريبورت زي 10/4. في عندي 10/4. طيب لو انا وقفت هنا كده وقلت له نيو ريبورت ريسورس اناليسيس ريبورتس رقم 10/4 انالايز باي جروب اند ايه؟ اند كوست، اللي هو الريبورت رقم 15. وهتسميه لي باي جروب او كوست. هنقول له باي كوست اناليسيس باي كوست مثلا. ونيجي في الكاستمايز ريبورت ونقول له ايه؟ اشتغل بالايه؟ بالكوست كود. نقول له اوكي. كوانتيتي. هنا بقى ممكن لو انت عايز الراجل طالب منك ريبورت ليه ايتمز معينه، معاك لغايه 8 ايتمز هم. يعني مثلا يقول لك اديني الفيول والريدي ميكس والبتاع بس، مش محتاج انا ايه وجع الدماغ بتاع فانت لو حطيت له هنا الكوست كود بتاعك معاك لغايه 8 تطلع الايه الحاجه. لو انت سبتها فاضيه هيديك كل اللي موجود في الايه؟
اللي موجود عندك في البيل اوف حتى كوانتيتي. لو انت هنسيب كله فاضي ونقول له اوكي، وبعد كده نبص على البريفيو. التحليل هنا ايه اكثر تفصيلا شويه. كده مثلا بنقول ايه؟ بنقول الليبر كويس كده اهو، التجميعه بتاعتها اهي ال 14000 جنيه اللي كانوا موجودين في الريبورت اللي فات. كويس؟ كنا بنقول الليبر متكلفه عندنا 14000 جنيه. كويس؟ طب تفصيلتهم ايه؟ مش بس تفصيلتهم كمان على البنود، على الريسورسز. فانا عندي الان سكيلد ليبر مثلا ب 5 جنيه وربع مش عارف ايه، فقد كده ب 9 جنيه و 9900 وانا ماشي كده. اهي. يعني ال 14000 جنيه اللي كانوا في الريبورت اللي فات تفصيلتهم ايه بقى بالظبط؟ ده دول عباره عن ان سكيلد ليبر ومش عارف ايه. وعندي هنا مثلا الريدي ميكس برضه نفس العمليه يا جماعه، في الريت وفي اليوتيلايزيشن والاماونت. يوتيلايزيشن يعني واخد منه كام؟ باليونت بتاعه. الاماونت الفلوس اللي انا عاملها. هو في الاخر خالص بيديك تجميع اهي، نبص عليها كده كويس. هتلاقي عندك الريسورسز التوتال بتاعتك بالنسبه للتقسيم النت بتاع اهي، تقسيمتها برضه طبعا عماله ومعدات والكلام ده كله اهو. في الاخر خالص هم كلهم 257,000 جنيه و174. كويس كده. وفي عندك 20,000 جنيه اللي انت حاططها بلاج ريت، دول ما لهمش ريسورسز اصلا. السبليت خدها، يعني انت لو عملت سبليت هياخدها مفيش مشكله في التوتال وهيحطها لك فوق. انما بالنسبه للبلاج ريت هو مش عارف يقسمها لك وبيجمعها لك. هقول لك ان دي البيل كلها ب 277,000 جنيه 174. اخر ريبورت هنقوله اللي هو في الريسورس اناليسيس ريبورتس. هتلاقي في عندك حاجه اسمها بسم الله، اخر حاجه عندك خالص تحت حاجه اسمها تشيك اند ريفيو ريبورتس. هتلاقي في عندك حاجه اسمها تريسر. كويس. دوس كاستمايز ريبورت. كويس. فطبعا هيطلع لك ذيس ريبورت كان مش كاستمايز، لان ده التريسر ده ما بيطلعلكش غير هو عنصر واحد بس لازم تقول عليه. فهتقول له بريفيو، هيقول لك هتشتغل بالايه؟ هقول له هشتغل بالكوست كود. كويس. بيل اوف كوانتيتي. وبعد كده دخله مثلا حاجه زي 401 اللي هو الفيول بس. لا هو زي ما هو، لان هو اصلا ما هو ما فيش غير هو ريبورت واحد بس. بس انت ايه اللي موجوده تحت دي جنب اوكي فين؟ الشاشه دي. معلش الكود اللي انت دخلته ده بتاع ايه؟ ببص لك. طب افرض انا مش عارفه ايه رقم ما هو ده اسمه تريسر يعني بيدور على كوست كود معين انت عارفاه. الراجل بقى بتاع المشتريات حافظه، يقول لك انا عايز مثلا الفيول كام يا عم؟ عندك 401. خلاص انا مدخل 401، يديني ريبورت ب 401 بس. فده اسمه تريسر، يعني ايه؟ مقتفي الاثر.